الرحمن الرحيم المالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البريء المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القبيد البسيط الخفي الرافي المؤز المذل السامي البصير الحكم اللطيف الخبير الحليم العزيز الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الوسيع الحاكم الودود المجيب الباغت الشاهد الخالق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد المجيد الوحيد الأحد الصمد القدير المقتدر المقدم المؤخر الأول الأخير الظاهر الباطن الولي المتعالي البر الطموح المنتقم العفو الرؤوف ملك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجميل الغني المغني الدر النفي النور الهادي البديع البقي الورد الرشيد الصبور. Come join the circle, everyone. This is fun. Hello, friends. Today we are going to pray Allah together. Bismillah, Bismillah, Bismillah. الرحمن الرحيم المالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البريء المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القبيد البسيط الخفي الرافي المؤز المذل السامي البصير الحكم اللطيف الخبير الحليم العزيز Come join the circle, everyone. الغفور This is fun. الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الوسيع الحاكم الودود المجيب الباغت الشاهد الخالق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد المجيد الوحيد الأحد الصمد القدير المقتدر المقدم المؤخر الأول الأخير الظاهر الباطن الولي المتعالي البر الطموح المنتقم العفو الرؤوف ملك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجميل الغني المغني الدر النفي النور الهادي البديع البقي الورد الرشيد الصبور. Now put your head on